اهلا بوقت الملوح والاخبار السيد. اهلا بشباب الزبون. اهلا بالشباب. اهلا بكل من يرفض ان يخدم في جيش الاحتلال. اهلا به في سوريا على هذه الارض العربيه السوريه. اهلا بكم جميعا. اهلا بكم في الجنة. يا مرحبا.
يا مرحبا بوفد ابو الكامه. اهلا بكم اهلا بكم ايها الرجال الاشاوي. اهلا بكم يا من تمسكتم بارضكم العربيه. اهلا بكم اهلا بكم في جولان السوري المحتل. اهلا بكم على هذه الارض المغتصبه السوريه المحتله. الرجاء ثم الرجاء ثم الرجاء. هذا الموقف لنا جميعا، كلنا مسؤول عن نجاحه. الرجاء من اهل البلده اخلاء الاماكن للضيوف. اهلا ممن جانا، بمن جانا من مهدي المسيح ومصر النبي. يا اهلا يا اهلا بزهرة المدائن، اهلا بعاصمة فلسطين، اهلا بالقدس العربية التي كانت وما زالت وستبقى ابدا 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 عربية. اهلا بكم. اهلا اهلا بك فلسطين. اهلا اهلا بالاخ المرقص. اهلا بالمناضلين. اهلا بالاحرار. اهلا بكم. يا مرحبا بكم. اهلا بكم على ارضنا السورية المحتلة. الرجاء ثم الرجاء من اهالي البلدة. اهلا بالاخت نجيبة غطاس. اهلا بكم جميعا. اهلا بكم على ارض سوريا المحتلة، الجولان المحتل. اهلا بفناننا الكبير حسن خاطر. اهلا بكم. اهلا بهذا الفنان. اهلا بهذا الكنز. يا اهلا. اهلا بالبقيعة. اهلا اهلا بمعليا. يا اهلا بالاحرار. اهلا بكم ايها المناضلين. اهلا بالاخ سليم وكيم. يا من تغمرنا بفضلك. اهلا بك ايها المناضل. هذا واجب، هذا واجبك. اهلا بك، انت منا ونحن لك. اهلا بمعليا. اهلا بمشايخنا الاجلاء. الرجاء الرجاء ثم الرجاء، اخلاء الاماكن امام الضيوف. اهلا بمجد كروم. اهلا بطريق الشرارة. اهلا بمجد كروم. يا هلا بكم. اهلا بكم ايها المناضلين. اهلا وسهلا. اهلا بضيوفنا الاكارم من الجليل، من المثلث، من الكرمل، من غزة، من القدس، من فلسطين، من البحر الى النهر. اهلا بكم جميعا. نحن شعب واحد، دم واحد، خندق واحد.